السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في توبوغرافي كلاسيك. الحصة ديال اليوم ولا الدرس ديال اليوم غادي يكون مهم لكم بثلاثة. اشنو كنعني بثلاثة؟ الناس ديال بروميير اني، ديال دوزيام اني، الناس اللي خدامين على الكونكور ديال الكاتاستر. دونك الدرس ديال اليوم غادي يكون هو جيزمون. كيف ما كنعرفوا بالنسبة للناس ديال دوزيام اني والناس اللي خدامين كيبريباريو الكونكور ديال الكاتاستر ان الجيزمون هو من أهم الحوايج في التوبوغرافي. اما بالنسبه للناس ديال البروميير اني هذه البدايه ديال العام، دونك خصني نوضح ونزيد نوضح لهم مزيان باش انهم ملي يوصلوا للجيزمون كيبقاو عارفينو مزيان. دونك انا غادي ندير بحال انكم كلكم جروب واحد، ولكن قبل انني غادي نبدا دوز معايا هذه البوطونه الحمراء كليكي عليها الا انك مازال ما كاينش معايا في العائله ومرحبا بك. دونك على بركه الله نبداو في الشرح ديال الجيزمون. اول حاجه هاد السميه غريبه بالنسبه للناس ديال البروميير اني. دونك كنسمع الجيزمون كنقول شنو هو هذا؟ هاد الجيزمون هذا هو عباره عن اونغ، فهمتي؟ هذا هو اونغ. كيف ما كنعرفوا ان الدو ديريكسيون بيناتهم كتكون اونغ، ياك؟ اما هاد لونغل هذه اللي كتكون سميتها الجيزمون هي واحد لونغل كتكون ما بين جوج ديال لي ديريكسيون كيف ما قلنا هنايا، ياك؟ ما بين جوج ديال لي ديريكسيون. اشنو هاد لي ديريكسيون؟ اوبليغاتوارمون خص تكون الديريكسيون الاولى هي لو نور لومبير، دونك هنايا لو نور لومبير، ياك؟ ولا الديريكسيون الثانيه كيف ما كانت، ياك؟ يعني انا بغيت نجبد من دابا كتعرف بزاف انت لاقا هادشي اللي قلت لي. الجيزمون هي اونغل كتكون بجوج ديال لي ديريكسيون، يجبد لي واحد الديريكسيون خصها تكون هي لو نور لومبير ولا الديريكسيون الثانيه فين ما درنا. دونك انا كتعريف ممكن نقول ان الجيزمون est une angle, ياك؟ entre le nord lombaire et une direction quelconque. يعني كيف ما كان هاد الديريكسيون تكون هاد الديريكسيون هكا، يعني يكون عندي هذا أو يكون عندي هذا أو يكون عندي هذا أو لا هكا، فهمتي؟ دونك أونغل أونتخ دو ديريكسيون. الديريكسيون الأولى هي لو نور لومبير، الديريكسيون الثانية كالكونك، يعني كيف ما كانت، ياك؟ وكونتي أونتخ، باش كونتي يعني محسوبة من 0 غراد حتى 400 غراد، ياك؟ من 0 حتى 400، ياك؟ في لو سونس بوزيتيف ديما هكا، ياك؟ لو سونس بوزيتيف مزيان. كيف ما عرفنا لو نور لومبير راه كيف ما شرحت في لي فيديو اللي فايتين على لو نور لومبير. هاد لو نور كيف ما كاين ثلاثه ديال لي نور، نور مانيتيك، نور جيوغرافيك، لو نور لومبير. رجع معايا الفيديو، ياك؟ رجع معايا الفيديو راه غادي تلقاه في لا ليست، دونك وشوفوا ومرحبا باش انك تعرف بعدا لو نور لومبير اشنو هو، فهمتي؟ هو لو ديريكسيون دي زيكغال بوزيتيف. والمزيد من التعمق هكذا غادي تلقاه في الفيديو، سير شوف مزيان. قلنا حنا هنا ان لو جيزمون هو واحد لونغل، ياك؟ لونغل اونغ، يعني اونغل اونغ لو نور لومبير في واحد لا ديريكسيون كيلكونك. هادي ديريكسيون، هادي ديريكسيون، هادي ديريكسيون، هادي ديريكسيون، ياك؟ هذاك الجيزمون اللي كنسميه انا الجيزمون ملي كنبدا، شوف ملي كنبدا ديما لو نور لومبير كيمشي حتى عند هذيك لا ديريكسيون، ياك؟ عاوتاني بين انا هذا الجيزمون هذا، شوف معايا الا بغيت الجيزمون ديال هاد لا ديريكسيون من لو نور لومبير حتى لا ديريكسيون، ها هي شتا؟ عاوتاني بغيت انا ديال هاد لا ديريكسيون، الجيزمون ديال هاد لا ديريكسيون منين كنجيبو من لو نور لومبير، ياك؟ لو نور لومبير حتى لهنايا، دونك ها هي، فهمتي؟ عاوتاني اخرى من هنا كنبدا من هنا كنجي حتى للديريكسيون ديالي، مزيان. دابا انا عندي ديكوبوزي اولا طريقه ديال الحساب باش نحسب شحال هاد لونغل هادي، شحال هاد لونغل.
نبدا في الحساب ان الجيزمون عنده واحد سامبول ياك اللي هو هذا جيزمون جي كنرمزو ليه بجي كاين كنرمزو ليه في كل واحد شنو يعني في الاغلب كنرمزو ليه بالجي ياك دونك انا عندي لو نورمال ديالي ياك وعندي لي بوان اللي ملاصقين مع لو نورمال ياك وغادي انا ديريكسيون دونك لا ديريكسيون ديما هكا ياك مزيان دونك انا باش كنقول هنايا هاد لا ديريكسيون هادي شنو سميتها ديما كنبدا منين قلت لي انا كنبدا من لو نورمال ياك وكنتمجي لا ديريكسيون حتى هنايا بدا من البوان اللي كاين في لو نورمال وجي باش تعطيك هاد الجيزمون دونك هاد الجيزمون اشنو سميتو هو ا بي علاش حيت باجي كما قلنا لونغ ديال لو نورمال وغادي هاد الجي ياك حتى التسميه بالابداع من لو نورمال وغادي تجي ديريكسيون اللي هي الجيزمون ا دونك هادي هو الرمز اللي كنرمزو للجيزمون اللي هي لونغ اونتر لو نورمال بواحد الديريكسيون مزيان قلنا دابا لا فاسون ديال الكالكول كيفاش انني ممكن ليا نكالكولي واحد الجيزمون ياك واحد الجيزمون ديال واحد دو كوردوني اوبليغاتوارمون انا باش انني نكالكولي الجيزمون فيرسوني دو كوردوني ياك ديال دو بوان دونك خاص تكون عندي لو بوان ا وخاص تكون عندي لو بوان بي ياك le point A ou le point B باش انني نعرف هاد الجيزمون هذا شفت دونك هادي خصني نعرفها اوبليغاتوارمون خص تكون عندي لي زيكس ديال لي زيكس و يكغيك ديال A و لي زيكس و يكغيك ديال B دونك اكس يكغيك ياك دونك حنايا نعطيو كمثال نعطيو اكس كتساوي 5 Y كتساوي 7 X كتساوي 2 Y كتساوي 3 كمثال كمثال ياك مزيان انا بغيت نكالكولي وبغيت نعرف شحال الجيزمون ا بي شنو يساوي سهله وبسيطه جدا ياك سهله وبسيطه جدا اشنو غادي ندير اول حاجه غادي ندير طونجونت ديال ثيتا كيساوي ياك طونجونت ديال ثيتا كيساوي اشنو كيساوي لي طونجونت ديال ثيتا ثيتا اكس سور ثيتا يكغيك لا فالور ابسولو ياك انا اشنو بغيت نحسب ركز معايا خد شويه عينك انا اشنو بغيت نحسب الجيزمون ا بي ياك جيزمون ا بي يعني ما غاديش نبدا بأ نبدا ببي دونك غتكون عندي اكس دو بي موان اكس دو ا ياك وعاوتاني ايكغيك دو بي موان ايكغيك دو ا فالور ابسولو مزيان فالور ابسولو حتى لهنايا غادي زوين حتى لهنا راه غادي زوين دونك غنديرو ابليكاسيون نيميريك الشهاده صورتي لا بالكم انا خدام بها الى ان يكون الله غضبه من عليها هذا البيرسوناج بحال هكا طونجون بحال هكا النقطه جات تدبر على ساكن فهمتي دونك قلنا اكس دو بي فين اكس دو بي هذه هي جوج موان اكس دو ا اللي هي 5 ياك y دو بي هي 3 موان y دو ا اللي هي 7 ياك شنو عندي هنا؟ أنا فاش حسبت شحال خرجت ليا؟ خرجت ليا موان 3 ياك ولا شحال خرجت ليا؟ موان 4 ياك فوالا حتى لهنا صبر حتى لهنا صبر اش عندي هنا؟ دابا أنا داتا إكس كيف خرجت ليا؟ سي داتا إكس inférieur de 0 ياك et delta y inférieur de 0 ياك delta x delta y
انفيريور دو زيرو ياك واو حنا غادي نبقاو خدامين انا شنو غادي ندير هنايا جبنا موان 3 سور موان 4 ولكن حيت انا عندي لا فالور ابسولي شنو غتكون عندي بحال هادشي ياك غتكون عندي بحال هادشي انا شنو غادي ندير غادي نشد الكالكولاتريس ديالي نورمال نكون دايرها اون كراز ياك دونك قبل ما انني نكتب هذا شنو خرج لي انا دونك طونجونت ديال ديتا كيساوي 3 على 4 ياك 3 على 4 ولكن شوف اشرب دلتا اكس صغر من صفر دلتا ايكس صغر من صفر حنا راه خرج ليا سالب ولكن دابا هو مقسوم ياك مزيان دونك شنو غادي ندير 3 مقسمه على 4 ياك عطاني نمبر 75 ولكن انا اش بغيت تيتا عرضهم بالتيتا هي اللي بغيت دونك بغيت ندير شيفت طونجونت باش تعطيني طونجونت موان زان اش عطاتني 40 96 عطاتني تيتا كتساوي 40 فاصلة شحال 96 65 غرام ياك واش انا دابا جبت الجسمون ديالي ابدا مازال ما جبتش الجسمون ديالي علاش مازال ما جبتش الجسمون ديالي انايا جبت تيتا غير كتعاونني باش انني نجبد شوف انا غادي نجيب واحد الميديان هنايا بسيط ياك ربع اللي هو هادي اكس ياك وهادي إيكغيك مزيان دونك فين هما لي زيكغيك بوزيتيف هما هادو فين هما اكس بوزيتيف هما هادو فين هما اكس نيجاتيف اللي هما هادو فين هما لي زيكغيك نيجاتيف هما هادو ياك دونك هنايا انا كنمثل لي دلتا اكس و دلتا إيكغيك ياك ركز معايا هنا كنمثل دلتا اكس و دلتا إيكغيك انا عندي دلتا اكس inférieur de 0 delta x inférieur de 0 donc تجيني هنايا و delta y inférieur de 0 دونك انني انا كنلعب في هاد الجهه هادي دونك انا كنلعب في هاد الجهه مزيان كيقول لك الخاصيه شنو كتقول لك ملي كتكون هنايا ملي دلتا اكس و دلتا y كيطيح لك هنايا ان الثيتا كتساوي جيزمون يعني ديك الثيتا هي نفسها هي الجسم ياك نفسها هي الجسم اما هنايا لا كيقول لي ان الجسم هو 200 موان تيتا هنايا الجسم هو 200 بلس تيتا وهنايا الجسم هو 400 موان تيتا مزيان باقي دابا 40 قلنا 40 96 65 ياك وانا شنو عندي هنا عندي جي كتساوي 200 بلس تيتا دونك انا ملي كنطيح في هذه الحاله شوف ملي كنطيح في هذه الحاله فاش كنوصل هنايا كنوقف ياك كنخرج هذه وكنقول هاد الجمله سي دلتا اكس انفيريور دو زيرو اي دلتا y انفيريور دو زيرو دونك جي ايكال 200 بلس تيتا فهمتي جي ايكال 200 بلس تيتا علاش حيت انا كنجي هنايا ها هما لي زيكس نيجاتيف وهنايا لي زيكس نيجاتيف ياك دونك انا هذه زعما الخطا الجهه عندي 4 ديال ليكا كون كان عندي مثلا دلتا اكس بوزيتيف كبر من الصفر وكان عندي دلتا اي صغر من الصفر دلتا اكس كبر من الصفر هنا ما كنتش نجيب هاد البلوكا هذه كانوا بجوجهم كبروا من الصفر كنت نجيب هاد دلتا كان بحدا كانت اي كبروا من الصفر واكس صغر من الصفر نجيب هاد دلتا دونك انا باش نكمل الكالكول ديالي يعني اش بغيت تكون عندي
gisement AP égale 200 plus θ, c'est-à-dire 200 plus 40,69 ياك اللي هي 240 بلس 96 6.5 غرام. هذا هو الجيزمون A B. فهمتي؟ كذلك هو مثال بالنسبة لأي جيزمون آخر، ما كاينش المشكل، أي جيزمون آخر ممكن يدير ليه نفس لا فاسون، فهمتي؟ نفس لا فاسون، يعني أنا كندير هذه المسألة هاج وكتعطيني جيزمون، ندير المسألة وكتعطيني جيزمون، يكفي أنني نفهم شنو هو التعريف ديال الجيزمون، اللي واحد لونغ اللي كاين ما بين لونغ واحد لا ديريكسيون، باش أنني كنحسبها أوبليغاتوارمون خصني يكون عندي جوج ديال لي كوردون ديال دو بوان، ياك جوج ديال لي كوردون ديال دو بوان، يعني أنا باش نحسب الجيزمون A B أوبليغاتوارمون خص يكون عندي لي كوردون ديال A وديال B، ياك هما باش كنحسب بهاد الفاسون هادي، كنلقى داتا، ملي كنلقى داتا كنزكا كنمشي فين؟ كنمشي لداتا إكس وداتا إكغيك، كنروبيريهم في هذا الروبير، يعني كندير لهم لومبلاسمون ديالهم في هذا الروبير، عقل معايا هذه جهة مهمة، جهة مهمة هذه، فهمتي؟ غنقول لك، غنكتب لك أنا اللي كان فين، هذه اش فيها دلتا إكس كبر من زيرو، إي دلتا إكغيك كبر من زيرو، هذه دلتا إكس كبر من زيرو، إي دلتا إكغيك صغر من زيرو، هذه دلتا إكس إي دلتا إكغيك صغر من زيرو، جوجهم صغر من زيرو، هذه دلتا إكس صغر من زيرو، إي دلتا إكغيك كبر من زيرو. فهمتي؟ هادو هما اللي كاينين، هادو هما أربعة اللي كاينين، تينعقل عليهم مبسلين وبايخين وساهلين، يعني مكيحتاجوش بزاف ديال الحوايج. باقية معلومة واحدة باش أننا نسدو هاد المسألة هادي، هي فاش كتكون عندي أنا مثلا هاد الجيزمون هذا، هاد الجيزمون اللي هو مثلا هاد الجيزمون A باش تكون حتى هادي عندك معلومة، كيكون عندنا جيزمون A B هو هذا ما بين هذا النوع وهذا الديريكسيون، هذا كنسميوه الجيزمون، ولكن هاد المومبلات اللي كتبقى ليا شنو كنسميوها؟ كنسميوها لوريونتمون. لوريونتمون سيتادير 400، لوريونتمون شنو كيساوي ليا؟ شنو كيساوي ليا؟ كيساوي ليا 400 moins le gisement. 400 moins le gisement هو l'orientement ديال أي gisement. باش كنقول لك عندي gisement A B، دونك l'orientement ديالو هو شحال؟ هو 300. عندي gisement فيه 200، دونك l'orientement ديالو هو شحال؟ هو 200. عندي gisement فيه 300، دونك l'orientement ديالو فيه 100. وغادي هكا، دونك l'orientement هي لونغ اللي كتشد ليا من الجيزمون. كندير 400 كنقسم هذا الجيزمون، هذاك الشيء اللي كيتسمى لوريونتمون، ياك؟ نتمنى انكم تكونوا توفقتوا في الفهم ديال واحد الحاجه اللي مهمه بزاف، ميمكنش تخدم حتى في بروميير اني وما كنتيش عارف هذا الشيء، ميمكنش. الناس تاع دوزيام اني عرفتكم عارفين، ولكن المزيد من التعمق وشد معايا المسائل كامله حيت راه ما كنتيش ضابط هذا الشيء، خاصك ما تجيش تزيد له قدام، لا كاين كنتي كتقرا يا خاصك من القرايه كتخدم يا اي حاجه. اما بالنسبه للناس ديال الكونكور كافكار تركز عليها، تعرفها كيف كتخرج، تعرف لي غولاسيون ديالها، حيت ممكن تحتاجها في النص، ممكن تحتاجها في اسئله، ممكن في بزاف ديال الحوايج. دونك نتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.